مرحبا، أنا الدكتورة كريستين كرم، أخصائية الأطفال بمركز دكتور رامي حامد بمدينة دبي الطبية. اليوم رح نحكي عن موضوع الويزنج أو الوزيز عند الأطفال. طبعا كتير بتيجي شكايات على عياط الأطفال إنه من الأمهات إنه الطفل في عنده ويزنج أو الوزيز، أو هو عم يطلع صوت أثناء التنفس مثل صوت الصفير عند التنفس، وبيترافق مع ضيق نفس عند الأطفال. فشو هي أسباب الويزنج وكيف نتعامل مع هيك طفل إنه جاي بهيك شكاية، وشو هي طرق المعالجة؟ طبعا الويزنج عند الأطفال أو الوزيز له أسباب كتيرة. الأشعة واللي بنعرفها هي الربو والأمراض التحسسية، ولكن في له أسباب كتير تانية. من هالأسباب هاي عند الأطفال اللي عمرهم تحت السنتين هي سبب فيروسي بيصيب الطرق التنفسية، هو التهاب القصيبات الشعرية. طبعا الطفل بيجي بأعراض أول شيء مثل أعراض الجريب، حمى، وممكن تكون حمى خفيفة مع سيلان من الأنف وسعال. بعدين بتبلش الأم تلاحظ إنه التنفس عند الطفل صار له صوت اللي بنسميه الويزنج مع ضيق بالنفس. طبعا هذا التهاب القصيبات الشعرية هو عبارة عن سببه هو فيروس بصيب الطرق التنفسية الصغيرة مثل ما قلنا، وبيتراوح بين الحالات الخفيفة اللي ممكن إنه ندبرها بالمنزل لحالات بتتطلب الاستشفاء وبتتطور إلى شدة تنفسية وقصور تنفسي. من الأسباب الثانية للوزيز عند الأطفال هو التحسس من بروتينات حليب البقر، وكمان من الأسباب الثانية بأعمار أكبر ممكن إنه الطفل لما يبلش ياكل إنه يصير في عنده استنشاق لأحد مكونات الطعام لجسم أجنبي، إنه تدخل عن طريق الخطأ لطريق التنفسي، وهالشيء بيسبب له الويزنج أو بالإضافة إلى الزلة التنفسية فيما بعد. كمان نسينا نقول إنه عند الأطفال الصغار في شيء اسمه القلص المعدة المريئة، إنه المسار المريئي المعدية بتكون ضعيفة عند الطفل، فلما بنكون عم نعطيه سوائل وخاصة حليب الأم ممكن إنه يصير ارتجاع لهالمادة الطعامية السائلة من المعدة إلى المريء، ويستنشق الطفل تروح إلى الطريق التنفسي وتسبب له الوزيز. طبعا في امراض اكثر اخرى كمان ممكن تسبب الوزيز عند الاطفال، مثل الداء الليفي الكيسي اللي هو عباره عن مرض جيني، وبيتظاهر باسهالات وفشل نمو بالاضافه للويزنج والوزيز والانتنات التنفسيه المتكرره عند الاطفال. طبعا تاخر كشفه ومعالجته بيؤدي الطفل انه عم يدخل في عنده استشفاء كثير، عم يمرض كثير، دائما في عنده تشنج قصبات، دائما في عنده انتنات تنفسيه متكرره، وبصير في عنده بالاخير فشل نمو وبيضعف وبصير الجهاز التنفسي ما عم بيشتغل، بيفقد لوظيفته وبينتهي بحالات قصور تنفسي. طبعا فلازم نتعامل مع الوزيز على انها شكايه جديه. فالام اللي بتسمع هالصوت هذا عند الطفل، وخاصه اذا كانت مترافقه مع ضائقه تنفسية، انه نراجع او نسال مباشره عن نسال الطبيب او نسال مساعده طبيه لتقييم هالطفل هذا وتحديد السبب اللي سواء كان سبب انتاني او هو عباره عن سبب انه هو تحسس او ربو، او انه استنشاق جسم اجنبي، او هو حساسيه لحليب البقر، او حساسيه لمواد غذائيه ثانيه، او هو عباره عن مرض متطور اكثر طبعا وبده علاج. كثير مهم انه نكشف هالحاله ونكشف عن سببها ونعالجها بشكل صحيح، مو انه نقول هي عباره عن ازمه او هي عباره عن حساسيه، ودائما نعالجها بموسعات القصبات، ويكون المرض عم بيتطور انه يكون له اسباب ثانيه، ويكون عم بيتطور بدون ما نحس ويوصل الطفل للقصور التنفسي.